عظيم السمات سميع السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جليل البرهان رقيب الإثم غدير العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل السناء جزيل العطاء مجيب الدعاء عليم الأحسان سريع الحساب شديد العقاب عليم العذاب عزيز السلطان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المبعوث بشرع الصدر ورفع الذكر وسلم